السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. النهاردة هنحكي قصة. لولا صاحبتها طلعت حكت بنفسها وكل العالم شافها، ما كانش يصدق ان اللي بيحصل ده بيحصل دلوقتي في مجتمعنا. يعني ما كانش بيحصل ابدا الحاجات دي. القصة بتحكي ان الدكتورة اسراء والدها ووالدتها اتوفوا. هي ليها ميراث عند اخواتها، واخواتها ماضيين شيكات ان هم استلموا حقهم، يعني تبادل كده، يعني متفقين مع بعض انا هستلف منك وهمضيلك ان انا ايه مبيع لك الارض والحاجات دي، وبعد كده ايه نسجل في المحكمة، وبعد كده ايه ناخد الشيكات اللي انت كاتباها علينا. طبعا هي ايه مكتبه ايه اخين كده، تتعامل مع اخواتها عادي، دكتورة واخواتها، واخوها دكتور في الجامعة وليها اخين تانيين، يعني بتتعامل معاهم كويس، مفيش اي حاجة ما بينها وبينهم المفروض. بس هو في حتة السلف بيمضوا شيكات ليه؟ عشان بعد كده يسيبوا لها نصيبهم ايه في الارض. هي كذا ارض بقى وبيت وحاجات كتير جدا. جه اخوها قال لها ايه رأيك؟ ما تيجي تسجلي في المحكمة الارض نسجل لك ونعمل الحاجات دي، وبعد كده تدينا الوصولات والحاجات اللي عندك. قالت له ماله، ده اخوها الصغير مش الكبير، اخوها الصغير خالص، بتقول لك هي اللي مربياه. راح قال لها طيب انا جاي لك. راح جالها لقاها بتاكل ابنها، قال لها طب اكل ابنك وكده ايه، وانا ايه صاحبي ايه هيودينا بالعربيه. قالت له طيب وماله، وصاحبك جاي معانا ليه؟ قال لها عشان ايه هو يعرف ناس في المكان دوت، وما الدنيا زحمه وكورونا فما نقعدش كتير. قالت له طيب. طبعا اخوها، هي هتأمن لمين غير اخوها؟ بتقول لك خدنا صاحبه في العربيه وركبنا، مفيش اي حاجه، الراجل قاعد يسوق قدام وانا وهو قاعدين ورا بنتكلم مع بعض. اول مكان اللي هو محكمه نروح عشان نسجل وكده، قال لك لا لا دي زحمه، تعالي نروح محكمه في حته الفلانيه فهتبقى رايقه شويه ويعرف ناس فيها. قالت له طب وماله، ما هي مع اخوها، يعني هي ما كانتش هتطمن ان هي مع اخوها، هتطمن مع مين؟ طبعا ماشيه ومطمنه، ويعني الدنيا امان. حتى بتقول بقى يمشي في طرق مقطوعه واقول له ماشي فيها ليه، يقول لي اختصارا للطريق، عشان هما ايه في ارض ريفيه يعني وكده. طبعا هي برضو مش قلقانه، كل شويه بتتصل على ابنها تطمن عليه عامل ايه، عشان هي سايباه كلتي حبيبي شربت، عشان هي بتقول لك انا متعوده اما اروح مشوار كل نص ساعه او كل ربع ساعه اتصل على ابنها اطمن عليه. كده الكلام كويس لحد ما وصلوا المحكمه اللي هم هيسجلوا فيها، لقوها زحمه، فضلوا قاعدين شويه كده، قال لا لا الدنيا زحمه، تعالي نروح وبعد كده ايه نيجي في يوم تاني. قالت له ايوه فعلا الدنيا زحمه وكده. بتتعامل عادي خالص، مفيش في نيتها اي شيء. بتقول لك اخدنا وركبت برضك مع الراجل دوت، الراجل ده مش محتك بيهم في اي شيء، هي واخوها اللي بيتكلموا ورا وبس. بتقول لك وانا ماشيه قال لاخويا هنمشي من الطريق ده عشان سهل وكده، قال له امشي زي ما انت عايز. فبتقول لك رحت انا قلت ايه اكلم ابني في التليفون، راحوا نزلوا قالوا هنجيب حاجه من العربيه. هي طبعا ايه سابتهم يعملوا يفتحوا العربيه. بتقول لك انا ما بصيتش ليه من شباك العربيه ولا بيعملوا في العربيه. تقول لك اخويا كان بيتاجر في الكتاكيت مع خالي، فانا قلت يمكن جايب ايه كتاكيت في شنطه العربيه بتاعت الراجل ولا حاجه، فنزلوا يبصوا عليها. يعني هي بتقول لك كده، هو بيشتغل كده مطمنه. وبتقول لك بكلم ابني وبقول له ايوه حبيبي كلت شربت، قال اه يا دوبك بقفل التليفون لقيت اخوها والراجل ده في نفس الوقت. اخوها فتح باب العربيه من هنا، وهو الراجل التاني فتح باب العربيه من هنا، واخويا يعني حط على بقي سوليتيب وقعد يكتفني ويقول لي ايه، يعني لازق على بقها لزق ويكتف ايديها ويربطها، وفي نفس الوقت يقول لها ايه امضي على ورق. طبعا هي بصت على الورق، لا انا مش همضي. قال لها لا لازم تمضي، وتمضي وانت ايه مش مهزوزه عشان ما يبانش الكتابه، تمضي وانت مركزه، يعني ما تتهزيش مقفلين بقك كده. قالت له لا، وفضلت تعافر يديها الورق، بتقول لك ازقه لانه بيمضيه على مبيعات، لان كده الورق اللي عندها هيبقى باطل خلاص، يعني هياخدوا كل الحاجات اللي حيلتها وهي شارياها بشقها وشقه جوزها. فقالت له لا طبعا، بشاور له وتقول لك اصرخ استنجد بالناس في حته مقطوعه. وفي الاخر ايه بصوا كده لقوا ايه ان في حد مثلا من بعيد كده ممكن يجي يقرب عليهم يشوفهم، فجريوا بالعربيه بعيد. تقول لك اخوها يعني ابن امها وابوها اللي هي مربياه، اللي بتقول لك انا بعتبره ابني لا حول ولا قوه الا بالله، قال لها خلاص انا هجردك من ملابسك واصورك مع السواق ده وهنشرها بقى، ويهددها بيها وكده. طبعا هي فضلت
تمنع اللي هو بيقول عليها. بتقول لك ان هو لا حول ولا قوه الا بالله، يعني بدأ يجردها من ملابسها وبيجري. فبتقول لك رحت انا وانا برجع بالعربيه لورا بتدافع عن نفسها، باب العربيه اتفتح، فضل يجري بالعربيه الراجل ويقفل باب العربيه من ورا، مخواه من الناحيه دي والسواق قدام يقفل باب العربيه من الناحيه التانيه، مش عارف يقفله لحد ما بقى يجري. وبدأت ايه الناس تشوف الموضوع ده ويجروا ورا العربيه ويقولوا في ايه والكلام دوت، وهي بقى عماله تصرخ يقفلوا العربيه. راحت هي اول ما لقت ناس الحقوني الحقوني، قال لهم لا، ده اختي انا ظبطتها في وضع مخل، وانا ايه واخدها واربيها وادبها. هي بقى ايه قالت لك لو قلت لهم ده اخويا هيسيبوني امشي عشان يقولوا ان هو اخويا بيأدبني. راحت قالت لهم لا انا ما اعرفوش، وقعدت تصرخ الحقوني انقذوني. الناس بدأت تتلم، هو يقول لهم اختي وظابطها. يعني استغفر الله العظيم، ازاي تعمل كده؟ فين ضميرك؟ افتكرتش ان دي اختك بنت امك وابوك؟ طبعا الناس جريوا، انت اخوك بيقول. قالت لهم لا انا ما اعرفوش ولا اي حاجه، خدوا نمره العربيه بسرعه، هاتوا العربيه دي خدوا نمرتها، ما تخلوهاش تمشي. مش انا بقول عليا ان انا اخته وان هو جايبني وبيقدمني، هاتوا رقم العربيه اللي هو منزلني منها دي، اوعوا تسيبوها بسرعه. بقت تصرخ الدكتوره اسراء دي وتقول هاتوا رقم العربيه. طبعا الناس اتلموا جابوا رقم العربيه. طب انت مين؟ طب انت ايه؟ راحت قالت لهم بقى بعد كده، هما التانيين بقى ايه جريوا، قالت لهم لا هو فعلا اخويا، وتعالوا انا دكتوره وتعالوا فرغوا كاميرات بيتي، هو جاي واخدني من شقتي مش ظابطني زي ما بيقول، وعايز يمضيني على ارضي وعلى اموالي اللي في البنوك وعلى كل شيء غصب، وبقى يضربني. وبتقول لك ضربني يعني كتير جدا، مش ضربها يعني ضرب ان هو يعني يزغدها، يحاول يقطع لها هدوم عشان يصورها في وضع مش حلو وكده. اتقبض على اخوها طبعا، واتقبض على السواق لان هو اللي عمله ده. هي عايزه حقها، بتقولك انا مش هسيب حقي اللي هو بهدلني. عيلتها بيقول لها خلاص سامحيه ده طايش. قالت لهم لا مش طايش، هو كان جردني من لبسي، ويعتبر الناس اللي نزلني قصادهم شافوني بالوضع دوت، وبدأ كان عايز يحطني في حته يعني في وسط غيطان محدش يعرفها، ويبدأ يصورني ويبدأ يبتزني. ازاي يعمل فيا كده؟ ده انا اخته وانا واحده غريبه، ده انا لحم ودم، ده انا عرضه، المفروض هو اللي يسترني، انا مش ممكن اتنازل. تقول لك يعني خلانها معلش عيل وغلط. قالت لهم لا هو ما غلطش غلطه عاديه، هو ده الغلطه اللي غلطها دي يعني لو حد غريب كانوا المفروض هو اخواتها هم اللي يخلصوا على اللي عمل في اختهم كده. اتصلت باخوها الكبير اللي هو دكتور في الجامعه وقالت له الاول انا عايزه الحقوق بتاعتي والكلام ده. راح هم قال لها ايه انا ماليش دعوه بالمواضيع دي، اخواتك بتوع مشاكل وانا في حالي، ما تدخلنيش ما بينكم، انا لا بمضي معاكم ولا بتدخل فيكم، انا راجل يعني ايه في حاله مسالم مش عايز يتدخل. اخوالها وقرايبها وعيلتها بيقولها خلاص ما تسجنهوش. وهي مصممه ان هي تسجنه، بس ده حقها ان هي تسجنه، ان هو كان عايز يشهر بيها او يبتزها او يهون عليه، يعمل في اخته كده قدام راجل غريب في العربيه. بتقول لك هو الراجل دوت ما بيعملش اي حاجه، لما هو يقول له انزل مثلا هات الحبل ينزل معاه، في الباب العربيه. بيقول لك انا لما باب العربيه كان مفتوح، هو ما كانش شايف ان الباب ايه، ان انا دوست على الاكره بايديا من ورا. بتقول لك جت معايا صدفه، لولا الباب اتفتح. وبتقول لك بقيت متدلدله بره العربيه، ويجروا بيا يجروا بيا وانا نصي بره العربيه مش عارفين يقفلوا الباب، وصاحبه يحاول يقفل الباب من الناحيه التانيه. كل ده ترزيع فيا وما ضربنيش، بس يا ريته ضربني، يا ريته شتمني، يا ريته ما كانش جردني من ملابسي، ان هو عايز يصورني. ازاي اخويا يعمل فيا كده؟ يعني لا حول ولا قوة الا بالله. احنا في الزمن طبعا ملوش دعوة لا نصب الدار فانه انا ربنا قال لنا كده. ازاي اخ يعني بقى مجرم واخته دكتورة واخواته دكاترة في الجامعة، يعني هو مثلا متربي المفروض، بس كده ما شافش نوع من التربية. لا حول ولا قوة الا بالله. ومن حقها انها تاخد حقها منه. ده كذا قضية، ده يعتبر خطف وابتزاز وتصويرها بفعل فاضح وهي ما عملتش شيء، ده ولا سبق يعني ما خلاش حاجة المجرمين اصلا. وهي من حقها طبعا تاخد حقها القانوني، وهي مصممة وقالت لازم أن تبقى قضية رأي عام، عشان ازاي الاخ يعمل كده في عرضه وشرفه ونفسيتي، بقى بوظوها ودمرها كده. لا حول ولا قوة الا بالله. ربنا يهدي يا رب. قولوا لي رأيكم في الكومنتات، الاخ ده يتحكم عليه بايه، وايه اللي جرى للناس
عشان الفلوس توصل الاجرام بالوصف ده. وربنا يهدي يا رب، وان شاء الله اي قصه جديده اقولها لكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.